بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة الصف الأول والثاني الإعدادي، الفيديو ده لطلبة سنة أولى وسنة تانية إعدادي. طبعا سنة أولى منهج جديد عليهم فمش عارفين إزاي هيمتحنوا ولا إزاي يشتغلوا في ورقة الامتحان. سنة تانية عندها الخبرة إن هي تشتغل، لكن برضه لازم نقول لهم هم هيعملوا إيه ويظبطوا دنيتهم إزاي. الكلام ده لسنة أولى ولسنة تانية، لأن امتحانهم يعتبر الاتنين واحد ونفس الأسئلة واحدة مع اختلاف المنهج والمحتوى اللي فيه. هنبدأ مع بعض امتحان سنة أولى، وده امتحان سنة أولى للسنين اللي فاتت. هنبص مع بعض كده، هنلاقي الامتحان بيجي لنا بالشكل ده. الامتحان عبارة عن سؤال نظري وسؤال تعبير فني، والاتنين دول إجباري، لازم تجاوب عنه. سؤال تعبير فني اللي هو الرسم، وسؤال نظري من النظري بتاعنا لازم تجاوب عنهم، لان هم بيبقوا اعلى درجات في الامتحان. بعد كده بيجي لك 3 اسئله هتختار منهم 2. بيجي لك التذوق الفني او التصميم الابتكاري او الاشغال الفنيه اللي هي القص واللزق. 3 اسئله بتختار 2 من 3. يبقى انت كده هتشتغل في ايه؟ هتشتغل في 2 اختياري و1 اجباري. يبقى انت المفروض لازم ترسم 3 مواضيع في الامتحان بالاضافه للسؤال النظري. لازم ترسم 3 مواضيع، 1 اجباري و2 اختياري، بالاضافه للسؤال النظري. طيب ايه هو التعبير الفني؟ وايه هو النظري؟ وهو التصميم الابتكاري؟ وهو القص واللزق؟ وهو التذوق الفني؟ هوريك دلوقتي شغل زمايلي، هوريك مثال على كل واحد. هوريك مثال على التعبير الفني ازاي ترسم، وهوريك مثال على التذوق الفني ازاي تشتغل، وهوريك مثال على التصميم الابتكاري، وهوريك مثال على القص واللزق. ده شغل زمايلك على طول الترم، والمفروض انت في مدرستك على كل سؤال من الاسئله ديت واخد موضوع او موضوعين على الاقل عشان تتدرب عليهم على مدار الترم كله. نيجي لاول السؤال النظري، التعبير الفني هو التعبير الفني اللي هو الرسم. زي ده كده رسم، بيجي لك موضوع وبترسمه زي ما هو زمايلك كده زي شايفين كده. ده موضوع زمايلك راسمينه عن البيئة الزراعية، وده موضوع زمايلك راسمينه عن حرب اكتوبر مثلا. لو لاحظت ان في حاجات مشتركة في الموضوع ده وفي الموضوع ده، ايه هي بقى؟ وده اللي انا عايزك تعمله في موضوع التعبير الفني. اول حاجة، انا نزلت لك فيديو قبل كده عرفتك ازاي تشتغل في كراسة الاجابة. طيب دي كراسة الاجابة بتاعتك اهي، وليكن دي. لو لاحظت ان الطالب هنا اول حاجة عامل الاطار، يبقى اول حاجة لازم تشتغل فيها او تعملها في موضوع التعبير الفني انك تعمل الاطار بتاعك. طب الاطار بيتعمل ازاي؟ بجيب المسطرة بتاعتي والصفر على اول الكراسة، قرب الام هنا شوية، الصفر على اول الكراسة، وبقيس 0.1-2 سم و0.1-2 سم، وباخد اطاري من كل ناحيه مساحه 2 سم. طب الاطار ده وظيفته ايه؟ بيقسم لي الصفحه لحتتين، جزء بره وجزء جوه. الجزء بره بديه لون، والجزء اللي جوه بديه لون، زي ما انتوا شايفين كده. يعني بيقسم لي الصفحه لجزئين، بره وجوه، ببشر بره بلون وجوه بلون، فبيديني المنظر اللي انتوا شايفينه ده. ولو لاحظت هتلاقي ان الاطار متكرر معايا في كل المواضيع اللي الطالب عاملها في الكراسه بتاعته، لان الاطار اساسي جدا في كراسه الرسم، واساسي جدا في اي موضوع انا بعمله. طيب تاني حاجه، ابدا جوه ارسم، اشوف هو ده مطلوب مني ارسم وابدا ارسم. طيب اول سؤال بتساله لنفسك لما بيجي لك موضوع تعبير فني، انا هرسم في الامتحان كلنا بنجري على حاجه اسمها المطلوب واقرا المطلوب وبس. لا، حته مهمه جدا هتاخد بالك منها، اللي انا عايزك ترسمه في موضوع التعبير الفني هتلاقيني جايبهولك في الكلام اللي انا كاتبهولك. يعني ما تروحش تقرا المطلوب على طول، لا، اقرا الكلام ده اهو، هتلاقيني كاتب لك الحاجات اللي انا عايزك ترسمها فيه. يبقى انت تاخد الحاجات ديت وتعمل لها عمليه رسم هنا. طيب افرض انت ما انتش عارف الكلام ده، او الحاجات اللي هنا انت ما بتعرفش ترسمها، وده وارد، فتعمل تجيب حاجات من دماغك مرتبطه بالموضوع. يعني مثلا هنا موضوع عن عن البيئه الزراعيه، لا هنا مثلا موضوع بالرسم عن المظاهر
هنا الايه الالوان واحتفل بايه اعياد الميلاد. هنا مثلا موضوع عن اعياد الميلاد. طيب هنا بيقول لك الاحتفالات والشوارع والزينات والميادين والمحلات بالالوان المختلفه المبهجه. طيب انا ما بعرفش اعمل بالونات مثلا، خلاص اروح ارسمها وتبقى وحشه؟ لا، اكنسلها خالص واجيب حاجات تانية انا اعرف ارسمها، بس لازم تكون مرتبطه بالموضوع بتاعي. يبقى احنا كده موضوع التعبير الفني اهم حاجه فيه انك تقرا الكلام ده. الكلام ده هو اللي انت هترسمه، عشان انت بتروح على طول عبر بالرسم عن كذا. طيب بتسال نفسك طب انا هرسم ايه؟ مش عارف. انا مديك الحل في الكلام ده ان انت تقراه كله وتبدا تاخده وترسمه في كراسه الرسم بتاعك. طب لو مش عارفه تجيب حاجات مرتبطه بالموضوع من غير الحاجات دي كلها انت بتعرف ترسمها لغايه لما يطلع موضوعك بالشكل اللي انت شايفه ده. مثلا كبيئه زراعيه، شايفين كل العناصر مرتبطه بالبيئه الزراعيه، شجر وفلاح وحيوانات ونخل. تمام؟ يبقى لازم العناصر بتاعتك تكون مرتبطه بالموضوع. حاجه ثانيه مهمه جدا في التعبير الفني، ممكن رسمك يبقى وحش وده وارد وغالبا، بس في حاجات هتخلي رسمك حلو، من ضمنها الاطار، ومن ضمنها البشر بره وجوه، ومن ضمنها عمليه التلوين ذات نفسها للاشكال. فانت ظبط حالك، لان موضوع التعبير الفني موضوع مهم جدا وعليه اعلى درجه. ده بالنسبه لاول موضوع بتاعنا اللي هو موضوع التعبير الفني. ممكن تخلي موضوعك حلو ورسمك حلو من خلال حاجات انا معلمينها للطلبه طول السنه. هناك 4 حاجات بتخلي رسمك الوحش حلو. اول حاجه الاطار، ثاني حاجه التلوين ذات نفسه، رابع حاجه البشر بره وجوه، والحاجه الاخيره تحديد الاطار ذات نفسه زي ما انتم شايفينه هنا كده بيدي شكل جميل. هنا عمليه البشر والاطار مديه للموضوع شكل حلو، البشر بره وجوه، شايفين جمال الالوان وجمال التلوين، هو ده اللي بيخلي شغلك حلو بصرف النظر عن رسمك حلو او وحش. ده بالنسبه لاول موضوع. ثاني موضوع عندنا النظري، وان شاء الله على مدار الايام اللي جايه اليومين اللي جايين قبل الامتحان هنزل لك باوربوينت بتلخيص النظري كله بتاع سنه ثانيه واولى اعدادي، هنزله لك على القناه برضه على هيئه نظام باوربوينت. انا هنزل النهارده لثالثه اعدادي باوربوينت، بكره ان شاء الله وبعده هنزل لك تلخيص للنظري كله مش هيطلع منه الامتحان. نيجي لسؤال التذوق الفني بقى، ده المختلف في اولى وثانيه. زمان كنت بجيب لك رسمه هنا وبقول لك كبرها وظللها وصغرها وانجلها والكلام ده كله. لا، في سنه اولى هجيب لك رسمتين، والرسمتين دول من ضمن الرسومات اللي جايه لنا من الوزاره، وانا باعتها برضو على الجروب بتاع القناه عندنا. هتشوف اي رسمتين فيهم هيبقى معرض ان انت تجيب اي رسمتين فيهم جايبهم لك، واقول لك الرسمه ديت مثلا بتنتمي للفن ايه، والرسمه دي بتنتمي للفن ايه، طب الرسمه ديت من اعمال مين، والرسمه دي من اعمال الفنان مين. الكلام ده مشروح على الورق اللي انا بعته على القناه عندنا بفيديو من يومين او 3 ايام. يبقى هجيب لك هنا رسمتين مطبوعين واقول لك الرسمه دي تبع اي فنان او الرسمه دي بتنتمي لاي فن من الفنون، زي ما الورق موجود عندك بتاع الوزاره اللي انا بعته لك على القناه. نيجي بقى لموضوع التصميم الابتكاري اللي هو الخط الهندسي. التصميم الابتكاري ده ماشي معانا في اولى وثانيه وثالثه كل ترم. لازم في التصميم الابتكاري يجيب لك كلمه او كلمتين ويقول لك اكتبه. كلمه او كلمتين ويقول لك اكتبه. طيب هنا كلمه مثلا عام سعيد، طب هتكتبها ازاي وتلونها؟ لو العادي مفيش مجال ان انت غير تكتبها عام سعيد كده، تكتبها كده عام سعيد. طيب هل الكلمه ديت اعرف الونها؟ هل الكلمه ديت اعرف الونها؟ طبعا صعب ان انا الونها، صعب ان انا الونها. لو مثلا اكتب لك، قلت لك مثلا اكتب لي كلمه تحيا مصر، هتكتب لي تحيا مصر. طيب دي تتلون؟ صعب ان انا اتلون. فبقى اتعلم انت حاجات او الطلبه عندي اتعلمت حاجات تعملها بطريقه اديها الوان اكتر، اديها شغل احسن، تطلع بطريقه ممتازه جدا جدا فيها فعلا تصميم ابتكاري. زي ده، دي كلمه تحيا ايه؟ دي كلمه تحيا مصر بخط هندسي تصميم ابتكاري. لو لاحظت برضو الاطار بتاعنا، برضو البشر بره وجوه. بص بقى على كلمة تحيا مصر، لو كتبت تحيا مصر بالصورة العادية كده هعرف ألونها إزاي، لكن لما أكتبها كده
بالخط الهندسي او بالطريقه الهندسيه بتطلع بالشكل اللي انتم شايفينه ده، مليانه الوان، لان كل ما الشكل زاد الوانه زاد جماله. هنا برضه نفس الطريقه، خط هندسي، عيد الام، برضه الاطار والبشر بره وايه وجوه زي ما انتم شايفين كده. دي كلها شغل طالبه او شغل طلبه عندي. هنا برضه خط هندسي، اعياد الربيع، كل ده خط هندسي للايه؟ للطلبه عندنا في التصميم الايه؟ التصميم الابتكاري اللي انت المفروض تكون عارفه. التربيه الفنيه بخط ايه؟ بخط هندسي. لو لاحظت في كل المواضيع اطارك وبشر بره وجوه، وديت بتتعمل بطريقه معينه، الكتابه بتتعمل بطريقه هندسيه. لو لاحظت ان كل خط مشدود بالمسطره ومعمول بالمسطره بنسب معينه وبنسب ايه؟ ثابته، بتطلع لك بالشكل اللي انت شايفه ايه؟ باللي انت شايفه ده، زي هنا برضو اعياد الربيع. ده الخط الهندسي اللي يا ريت الناس كلها تكون عارفاه، لانه لازم يجي لك في الامتحان يقول لك اكتب كلمه او كلمتين. بعد كده بيجي لك السؤال الاخير خالص اللي هو الاشغال الفنيه، اللي هو القص واللزق، ورق الاعمال. من اسهل المواضيع، لكن للاسف في ناس كتيره جدا ما بتهتمش بيه. ورق الاعمال اللي هو ورق القص واللزق، اللي هو الورق ده. ورق الاعمال او هو موضوع الاشغال الفنيه هو موضوع التعبير الفني. انا برسم لكن مش بلون. ليه؟ لان الورق اصلا هو بورق الوان ومتلون، فبرسم على الخلفيه بتاعت الورق وببدا اقص الاشكال اللي انا عاملها، وهعمل لكم فيديو ازاي اشتغل قص ولزق، وابدا الزق في قلب الكراسه بتاعتي. ده مثلا موضوع عن الاسماك بالمنظر ده، موضوع من القص واللزق. كل مواضيع تعبير فني تصلح ان هي تتعمل قص ولزق. كل مواضيع تعبير فني تصلح ان هي تتعمل قص وايه ولزق. زي ما انتم شايفين كده، هنا الطالبه بتاعتنا عامله الاطار من اللون الاسود، وماسكه عامله الاشكال واسماك من الوان مختلفه بالشكل ده، وبشره بره كانه موضوع تعبير فني بالظبط. يطلع لك موضوع التعبير الفني من القص والايه واللزق بالشكل اللي انتم شايفينه. وده اخر موضوع، ويعتبر من اجمل المواضيع واسهلها، لكن في ناس كتيره جدا ما بتروحش تعمله لان هي اصلا ما بتاخدش القص وايه او القص واللزق. دي كلها عباره عن المواضيع اللي زمايلكم خدوها. ده برضه مواضيع زمايلكم واخدينها السنه دي في سنه ثانيه، حاجه اسمها الخضاع البصري الوان، وده التصميم الابتكاري زي ما قلنا من شويه خلاص، وده الظل والنور. ده الظل والايه؟ ده الظل والنور اللي على سنه ثانيه خلاص. زي ما انتم شايفين كده، بجيب لك رسمه وبقول لك اعمل لي فيها ظل وايه؟ ظل ونور. وفي سنه ثانيه بالنسبه لسنه ثانيه في الموضوع التذوق الفني هجيب لك برضه شكل او اجيب لك رسمه واقول لك ده بتنتمي للفن الايه؟ الاسلامي، زي ما انا بعت لكم بالظبط على الجروب، وزي ما بعت لكم على الايه؟ على القناه. في الرسومات دي هتذاكرها قبل ما تخش الامتحان، هتلاقي في رسمه جايه لك، الرسمه دي بتعبر عن اي فن هتكتب كده. ده نظره سريعه كده على الايه؟ اللي احنا ايه؟ شفناه وخدناه، وده اللي احنا هنبدا ان شاء الله نظبط حالنا فيه في الفتره الجايه في الايه؟ في الامتحانات. الفيديو ده مهم جدا، حاول بقدر الامكان تستفاد منه، وحاول تطبقه عندك قبل ما تروح الامتحان. بمعنى لازم قبل ما تخش الامتحان تكون عارف يعني ايه تعبير فني، وازاي ترسم، وازاي تظبط ورقتك، عارف ازاي النظري انا هبعته لك على نظام باوربوينت تشوفه وتستفاد منه. لازم تعرف يعني ايه تذوق فني، وتعرف الرسمه ديت بتعبر عن الفن ايه، والمعامل ده بينتمي لاي فنان. وده برضو انا هبعته لك على القناه عندي في فيديو تاني بالحاجات دي كلها. عايزك تعرف يعني ايه خط هندسي، وده مهم جدا، لان اي في اولى خط هندسي، ثانيه خط هندسي، ثالثه اعدادي، ودي المهمه جدا عندنا فيها خط هندسي في التصميم الابتكاري لازم تكتب. فهتكتب كتابه عاديه ولا تكتب بخط هندسي وتدي الوان بشكل اجمل واحسن، يطلع لك بالشكل اللي انت شفته ده. اخر حاجه التذوق الاشغال الفنيه، لازم تعرف يعني ايه قص ولزق، ولازم تعرف ازاي تعمل اطارك وتقص وتلزق وتطلع موضوع. انا واحد من الناس بعلم طلاب عندي، انا مش عايزك تطلع فنان، انا مش بعلمك عشان تطلع فنان، لا، انا بعلمك اهم حاجه عندي ثالثه اعدادي، انك تخش تشتغل تعرف تنجح. ده اللي انا عايزه منك. عشان كده بعلمك في اولى وثانيه كل الحاجات ديت بالتفصيل عشان توصل لسنه ثالثه، ودي اهم مرحله عندي. اولى وثانيه درجاتك في ايدينا مش مشكله، لكن سنه ثالثه هي اللي ما فيهاش اعمال سنه، فبالتالي لازم تكون عارف كل ده، لان كل ده هيجي لك في امتحان ثالثه اعدادي، فلازم تكون مستعد في اولى وثانيه.
تحياتي ليكم وبالتوفيق ان شاء الله، واستنونا في فيديوهات تانية تعليميه في الفتره اللي جايه ديت، خصوصا الفتره اللي هي قبل الامتحانات يوم 4/1 ان شاء الله. لازم تكون داخل مستعد لكل حاجه. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمه الله.